السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نديرو فيديو جديد على واحد لا نوسيون في الالجبر يسموها لو كونترابوزي. عندنا هاد التمرين يقول فيه زوج تاع دو كيسيون. حنا غادي نسيو نديرو لو ريزونمون باغ كونترابوزي. بون هنايا نفهمكم برك، نبدا لكم فهمكم البرانسيب تاع الكونترابوزي. هو ساهل يعني ما فيه حتى حاجه صعيبه. كونترابوزي يقول لك بار اكزومبل عندنا بي، c'est une expression, proposition P implique Q. Le P ou Q, ce sont des propositions. Donc le contraposé نجي يقول لك بلي إذا بديت من البي، دونك إذا قلعت من البي راح توصل كي. مي كاين طريقة تانية كونترابوزي يقول لك تنجم تقلع من الكيو بار. كيو بار معناتها لو سيمبول تاع لا نيغاسيون. توصل تقلع من الكيو بار، توصل من البي بار، توصل للبي بار. هذا هو لو برانسيب تاع لو كونترابوزي. بار هذا قلنا هو لا نيغاسيون، ولا تنجم تقول تنجم تقلع من نو كيو معناتها نو معناتها لا نيغاسيون تاع كيو، توصل لا نيغاسيون تاع بي. هذا هو المفهوم تاع الكونترابوزي. يعني إذا كانت proposition impliquer une autre proposition, par exemple proposition P impliquer proposition Q. donc أنا تنجم كي تجي تبرهن تنجم من ال P تروح ل Q. كونترابوزي تنجم من ال Q بار معناتها من اللي غادي توصل لها معناتها ال Q بار توصل ل P بار. وهذا الكونترابوزي يستعملوه بزاف أكثرية كي بار اكزومبل يعطوكم هكا عبارة تبرهنوا عليهم وتجيكم صعيبة وهو يسهلها عليكم. في بعض الحالات يسهلها عليكم الكونترابوزي، تخدموا به باش تبرهنوا على هاد العبارات امبليكي اختها. دونك حنا عندنا في المثال الاول عندنا x y différent de 0 implique que x différent de 0 et y différent de 0. هنا راح نستعملو الكونترابوزي. دونك هادي نسموها P وهادي نسموها Q. دونك حنا شي قلنا كونترابوزي Q بار implique P بار. دونك نحكمو Q بار نديرو عليها الرمز بار، نحكمو Q نديرو عليها الرمز بار. هادي Q. دونك هادي بار implique x y différent de 0 بار. Q بار كي تنحي هذه، كي تقلع هذيك البار تولي الداخل معناتها الكل قاع اللي قاع في ديك العبارة يولي لا نيغاسيون تاعها. باريزوم إذا كانت كبيرة، إذا كانت سوبيريور دير انفيريور ايغال، إذا كانت ايغاليتي دير ديفيرون كيما هاك. هنا رانا نروحو الكيو بار. هادي كيو بار دونك راه عندنا فيها x ديفيرون دو زيرو. دونك شتولي x égale à 0. Le et la négation تاعها ou donc تولي ou. y différent de 0 تولي y égale à 0. donc هادي implique p bar. p bar هي x fois y différent de 0 تولي x fois y égale à 0. دونك هنا رانا درنا كونترابوزي راكم شفتو ديجا الاكسبرسيون ولات ساهله، ماشي كيما كانت في الاول في الطبيعه تاعها. كي درنا لها كونترابوزي شغل الدعوه سهلت شويه. دونك هنا وين تولي اكس فوا ايغريك ايكال زيرو، بيان سور هادي
إذا وحدة فيهم تدي زيرو ماشي زوج، ماشي شرط زوج. دونك حنا شعلنا، دونك حنا راح نبدو من دي نوصلو لهادي، سي تخي فاسيل. عندنا إكس إيكالا زيرو، عندنا أو إيكغيك إيكالا زيرو. دونك كون نديرو لو برودوي بيناتهم، نديرو إكس فوا إيكغيك تولي إكس فوا إيكغيك إيكال زيرو في زيرو تقعد زيرو. دونك رانا نعمل كيو بار عطاتنا بي بار، دونك سي فغي. دونك منها من هادي دونك هنا تقول اون ديدوير كو بي امبليك كيو، باسكو حنا درنا كونترابوزي، بالكونترابوزي جبدنا الريزولطا. دونك كي الريزولطا اللي جبدها بالكونترابوزي، دونك انا تستنتج بلي كسموه العبارة اللي طاوها لك سي فغي. دونك بالكونترابوزي تسهل عليك باش تبرهن عليها. نروحو لا دوزيام. لا دوزيام عندك x plus 1 fois y moins 1 différent de x. عندنا x plus 1 دونك سمحولي طيت عليكم شوية. عندنا x différent de y implique que x plus 1 fois y moins 1 différent de x moins 1 fois y plus 1. هادي قلنا هادي نسموها p وهادي كومبلي نسموها q. دونك حنا لو كونترابوزي شي يقول إذا p تامبليكي q دونك لو كونترابوزي ندير q بار امبليك p بار. دونك نجو ل q بار. q بار عندنا x plus 1 fois y moins 1 différent de x moins 1 fois y plus 1. دونك كي دير بار هاديك ديفيرون تولي ايغال، دونك تولي x plus 1 fois y moins 1 égale x moins 1 fois y plus 1. Donc هذه complet implique donc نجو ل p بار oui p بار. donc p la négation تاعها هي p بار. donc هنا p راه فيها x différent de y. donc p بار تولي x égale à y. دونك نبدو من الاولى نقلعو باش نوصلو للزاوجة. الاولى فيها x plus 1 y moins 1. دونك x plus 1 y moins 1 égale x moins 1 fois y plus 1. دونك حنا راح ننطلقو من هادي راح نوصلو مع التالي نوجدو هادي x égale y. دونك هنا ننشرو الاولى، نبدل لا كولور باش ما تخلطكمش. دونك تولي x fois y ومن بعد x fois moins 1 تولي moins x ومن بعد 1 fois y تولي plus y بعد تولي 1 fois moins 1 تولي moins 1 égale x fois y c'est x fois y x fois 1 تولي plus x moins 1 fois y تولي moins y بعد moins 1 fois moins 1 تولي moins 1. دونك هنا راه عندكم ايغاليتي. دونك x مع x y fois x y تروح تاني الموان 1 مع الموان 1 يروح. دونك تولي عندكم موان x بلس y في الطرف الاول ايغال x مع y في الطرف الثاني. دونك ندوهم في جهة وحدة. دونك تولي موان 2x بلس y ايغال 0. دونك نخرجو 2 en facteur تولي moins x plus y égale à 0.
دونك هنا عندنا le 2 différent de 0, donc تولي moins x plus y égale à 0. donc تولي y égale à x. donc رانا من لا نيغاسيون رانا بدينا من هادي رانا وصلنا لهادي، هاهي النتيجة x égale à y. قلعنا من هادي بدينا نشرنا وصلنا لهادي، donc c'est vrai. donc le contraposé c'est vrai. donc l'expression est vraie. donc à partir de contraposé on a déduire que y égale à x. donc هنا q bar implique p bar. donc حنايا من q bar لقينا p bar. donc c'est vrai. à partir de contraposé on a q bar implique p bar. donc من هادي on déduire que p implique q. هادي ما تنساوهاش جزاكم الله. هادي ما تنساوهاش مع التالي، باسكو كاين واحد غير يروح يبرهن على هادي صاي يقولك صاي كملت، مي هنا راك برهنت على كونترابوزي ماكش برهنت على العبارة اللي طلبوك منها. دونك هنا من كونترابوزي تستنتج هادي. هذا هو المطلوب. دونك نكونو كملنا مع هاد الفيديو، خطرة جاية ان شاء الله نديرو فيديو جديد. السلام عليكم.